بين الحدث الذي اصاب، تابعت وضعيته باهتمام، والحمد لله ربح وفرحنا. الرجاء ازالة كلمة الاعاقة من القاموس. المعاق هو اللي ما يقدرش يدير الخير ولا ما يعرفش طريقه، هذا هو المعاق. donc عليك سجلت العاصمة. لما زرته في البيت عرفت سر من اسرار القوة الدافعه، هو الوالد نتاعو من خيره اهل بلديه اث منصور. نهنئوك ونبقاو نرافقوك ان شاء الله. محمد. تبقى صديقنا. إضافة للهدية اللي هديناها لك، بالنظر للظروف الاجتماعية أيضا نهدوكم مسكن. شكرا السيد رئيس البلدية ورئيس الدائرة. إذا نجو نهضروا يعني ولا نتكلموا، سمحوا لي أنا تلقائي في الكلام تاعي. أحيانا الأجيال تفتقد إلى القدوة. زين الدين قدوة، على الرغم من يعني الحادث الذي أصابه، إلا أنه تحدى ونجح ورفع لنا معنوياتنا كذلك. إذا زين الدين أيقونة من أيقونات التحدي. نبقاو نرافقوك، نبقاو هذه هي رمزية. احنا نهدوك شيء رمزي مادي، ولكن انت اهديتنا تحدي واهديتنا السعادة. نبقاو معك ان شاء الله، ومبروك عليك الهدية، مبروك عليك البكالوريا، مبروك. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، نقول لكم merci beaucoup على هذا الحفل تاع التكريم، و راني فرحان بزاف، ومع المبادرة اللي دارها لي السيد الوالي ولاية البويره، دار لي هديه، شوف ما كيفاش نتوقع فيها. donc نقول له ربي يرزقك بالجنة ان شاء الله. donc voilà، صحيح، من اللي دخلت للسبيطار هو يسقسي عليا، لما سقساش ما سقسانيش انا، يسقسي بابا. شغل نقول له vraiment merci، صحيت. ان شاء الله، ان شاء الله اخويا. ديزاد نيوز، أن يصلك الخبر بالصوت والصورة.